سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يظهر فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لحكم أولى وحكم إبراهيم وموسى يا بندہ باپ امامت کی دن ہم نے کتنے بڑے ہو گئے امامت کی دن تو میں 77 میں آیا ہم لوگ وہاں رہتے تھے سارے کے سارے وہاں جی ٹھیک ہے نہیں